مستحيل اذا انت من كربلاء ما فايت بهذا الشارع. هذا شارع حي الموظفين الرئيسي مقابل منتجع ابو ياسر. راح تقرا هريسه وآش ايام زمان. سيد احمد شلونك عيني؟ اليوم عجبني اتريق يمك شله وهريسه. احنا عادة متعلمين ناكل الهريسه ويا الدارسين، بس راح اقدم لك الهريسه ويا السمسم والبغراش، جربها مرة ترجع الف مرة. اكيد راح اجربها، كلها بصفحة وريحه الدهن الحرة الاصل بصفحة. نقول بسم الله وسهمكم العافية. يا سلام. السمسم والبغراش مطي اضافه رهيبة. سيد ايش قد سعر الطاسه تبيع؟ هريسه ب2000 وشله هم ب2000. اضافه عندهم جدوره سفري، 4 نفرات، 7 نفرات، 12 نفر، 6000، 9000، 12000. شوفوا لي قوام الشلة. هذا نعناع حتى يكسر البرودة اللي بالبقوليات، هو طبعه حار والبقوليات طبعها بارد، واكيد لازم نمطرها بالبصل. عاشت ايدك. شوفوا لي شلون منظر يخبل. اعذروني على قساوه المشهد. هالقد ما طيبة اخذت لي جدر ابو 7 نفرات. اوقات الدوام من 6 الصبح ل 11 الصبح، والليلي من 6 العصر لل1 بالليل، وموفرين خدمة التوصيل لكل احياء كربلاء. وهسه لا تنسون لايك واشتراك. تحياتي.